هذه هي اشهر pâtisserie في مدينة القنيطره، واللي معروفين انهم سنوات كيصنعوا الحلوى البلدية وحتى المملحات غزالين عندهم. ويا سلام على هاد البسطيله الحوت مقرمشه وبنينه، مشهورين بال service traiteur، واي مناسبة كانت اعياد ميلاد او اعراس كيتكلفوا بها. هنا الدغميره معسله، يا سلام، شغل ديال الدار من شغل يديكم. هنا الدجاج كيتدهن باش يدخل الفران، حنا راه كنحمروه في الفران، ما كنقليوش في الزيت. وهما اللي داروا ضجه مؤخرا في القنيطره بال pack ديال العيد ميلادات، واللي كيجيو بهادشي كامل اللي كتشوفوا غير ب 350 درهم، وعاد كاينين des packs اخرين باثمنه اعلى. ونرجعوا لاحسن حلوة في العالم اللي هي الحلوة المغربيه، وغير هاد ال pâtisserie بوحدهم عندهم 36 نوع، واخا هكاك راه ما حاطينش كاع الاشكال اللي عندهم. هاد التميز ديالهم خلى الطلب يجيهم حتى من خارج المغرب. ايوا الا عندكم شي واحد ساكن برا تقدروا تصيفطوا ليه شي 5 كيلو. اكتشاف اليوم la bonne pâte جاو في التقاطع ديال طلعه ديال زيز في quartier الحوزيه، وهما راه salon de thé، boulangerie، pâtisserie و traiteur. تقدروا تاخذوا من عندهم كيك ديال المناسبات.